ماكو اقوى من هذا المستحد عالميا. هذا المستحد من شركة افديك الالمانية، مستحد جدا راقي واقوى اداء اللي يقدمه كل مستحدات العالم. شركة افديك، شركة ابو السهم، هذا اقوى شركة يصنع المستحدات وماكو اقوى وارقى منه. وهذا المستحد بالذات اللي ابو الخطوط اللي بيه ست خطوط، هذا يعني اداءه جدا جدا قوي. ليش قوي وشنو فائدة الخطوط؟ اولا صلابة المستحدات اللي عندهم صلابة جدا عالية ويدوم لمدة طويلة جدا. بعدين هذا المستحد بالذات هذا طول الحديدة مالته 28 سنتيم. هذا الخطوط مالته الفائدة منه انه انت تشتغل بسكينة مده طويلة، تشتغل بيه مثلا تجرد بسكينتك، تجرد فسكينتك تضرب عظم تصير بيه مثلا ثلمات صغيرة، هذا الحفر يعدل لك هاي الثلمات، فيشتغل لك شغل المستحد الخشن اللي يعدل الثلمات، وهو بالاساس مستحد ناعم مثل ما تشوفه، مستحد ناعم يعني من تحد السكينة مستحد ناعم هو يعدل لك الثلمات الصغيرة، فمعناته مستحد خشن، اداء الخشن وهو مستحد ناعم. لذلك هذا المستحد هو ارقى وافضل مستحدات عالميا. سعر القطعة الواحدة 185 الف دينار. للطلب والاستفسار راسلونا واحنا بخدمتكم وحياكم الله.